السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم وصفة وطريقة ناجحة 100% لتحضير عجينة البيتزا. ففي فيديو اليوم غنركزوا غير على العجين بوحدو، عجينة البيتزا الإيطالية، وغنوريكم جميع الأسرار باش تجيكم بحال الا طيبة في الفران ديال العواد، بحال الا طيبة في الفران يعني الحطب، مع انها طيبة غير في الفران ديال الدار وبدون حجر البيتزا وبدون دقيق البيتزا الخاص. ومع ذلك كتجي هشيشه مقرمله من برا ومفشفشه من الداخل، يعني مجعبه من الداخل بحال شي شفنجه، وكتجي بنينه بزاف. فاليوم غادي نوريكم كيفاش كتجي الا طيبتيها في الفران ديال الغاز او الا طيبتيها في الفران ديال الضو. وكذلك غنوريكم الفرق ما بين البيتزا اللي طيبه في نهارها بحال هذه والبيتزا اللي طيبه اللي خامره 24 ساعه بحال هذه ولا بحال هذيك اللي شفتو في الاول. فنتمنى انه تعجبكم الفيديو ونخليكم مع الوصفه. فبسم الله نبداو بالدقيق. عندنا هنايا 850 غرام ديال دقيق الخبز او لا كيقولوا له فارين سبيسيال. فهاد الدقيق ما تستعملوش دقيق الحلوى وانما دقيق الخبز، يعني اللي كيكون مصور فيه الخبز بحال هكا وكيكون مكتوب عليه بانه دقيق خاص بالخبز ولا المسمن ولا البريوش، كتكون فيه نسبه الجلوتين عاليه. فكناخذو كنزيدو عليه 5 غرام ديال الخميره فقط، غير 5 غرام، راس معلقه د العسل او 5 غرام ديال العسل الحر. ما كانش العسل ممكن نديرو السكر، ولو انه العسل يكون افضل. وكنزيدو عليه 510 غرام ديال الماء البارد، ما ديريش ما تدفيش، ما خصو يكون بارد. كنزيدو 510 غرام، يعني 60% ديال كميه الدقيق كنديروها ماء. وتنجمعوا العجينه ديالنا، يعني اكثر من نص ديال العجينه، اكثر من نص ديال الدقيق تيكون ماء. الا كان عندك كيلو ديال الدقيق كديري 600 غرام ديال الماء. هنا عندي 850، درت 510 غرام ديال الماء. فبمجرد ما كيتجمع لينا الدقيق ديالنا، عفوا العجين ديالنا، كنزيدو الملحه. كندير هنايا 25 غرام ديال الملحه، يعني معلقه كبيره عامره. الملحه تنكثروها باش كتقل لينا عمليه التخمير. وكنزيدو نص معلقه ديال زيت البلديه، يعني 10 غرام زيت البلديه، وعاد كنبداو نعجنو. فهذا من اهم الاسرار ديال هاد العجينه هذه، هو ان خاص الملحه تكون زايده والخميره قليله باش كتاخذ لينا وقت طويل باش تخمر. ما خاصهاش تخمر بسرعه، خاصها تخمر على مهل كيقولوا. فكنعجنوها مزيان، ضروري العجينه ديالنا تعجن مزيان سواء باليد او بالعجانه. كتعجن حتى كتولي كنقولوا كطرطق بحال المسكه. فبمجرد ما كتعجن لينا العجين ديالنا مزيان، يعني الا كانت عندك العجانه ديرها على سرعه ديال 3 وكتخليها واحد القسمين تقريبا، يعني 10 دقائق وهي كتعجن حتى كتوصل لهاد المرحله هذه. فكناخذوا العجينه ديالنا وتنكونوا بها واحد الكره كبيره ديال العجين. يعني كنشكلوا واحد الكره تكون السطح ديالها املس، تنغطيوها وكنخليوها تحت. نغطيوها يا اما بشي بانيو جبانه ولا بفوطه تكون فازقه، يعني مبلله بالماء، وكنخليوها ترتاح من ربع ساعه الى ساعه الا ربع، يعني الى 40 دقيقه على حسب الجو. الا كان الجو بارد خليها 40 دقيقه ترتاح على خاطرها، كان الجو سخون ربع ساعه كافيه. مجرد ما كترتاح لينا العجينه صافي تنعريو عليها، قسموها على حسب عدد البيتزات اللي بغينا، كنقسموها كويرات. فانا هاد المقياس اللي عطيتكم كيدير ليا 5 ديال البيتزات متوسطه الحجم بحال اللي شفتيو في اول الفيديو. كنقسمها على 5 الكويرات، كل كويره تقريبا فيها 280 غرام. فتنشكل الكويرات ديالي. حاولوا ما تديغونفليوهاش، ما تحاولوش ما تفرغوهاش من الهواء، يعني بقاو غير كتخدموها، كوروها غير بشويه هكا. وتنجيب الوعاء اللي غادي نخمر فيه العجين ديالي. فالوعاء كيف ما كان، سواء كان حك، كان بانيو، كان جبانه، المهم خاصو يتدهن مزيان بالزيت البلديه ويدردر عليه الدقيق.
انا كنشوف شي ناس في لي فيديو كيديروا غير الدقيق بوحدو، ولكن انا جربتها كتلصق ليا العجينه، كتلصق ليا على الوعاء. فهاد الطريقه هي لهاد الحل هو اللي لقيت، وانني كندهن بالزيت البلديه وكنرش عليها الدقيق بحال كي كتشوفوا هكا، عاد باش كنستف العجينه ديالي. فمثلا هاد الوعاء يهز ليا جوج كويرات ديال العجينه، ما خاصنيش نزحمهم طبعا لان سينو غيتلاصقوا ليا بجوج، وتنغطيهم مزيان بالسوليفان اولا بدرافه زقه ولا المهم خاصهم يتغطاو مزيان، ما يدخلش لهم الهواء باش ما يكونوليش القشره من الفوق. ومجرد ما كنغطيهم فتنخليهم في واحد على جانب في المطبخ، يعني على حراره المطبخ، تنخليهم حتى 6 ساعات. الا كان الجو بارد 6 ساعات ديال التخمير على الاقل. بحال دابا في شهر واحد انايا خليتهم 6 ساعات بالضبط. في الحال ملي تيكون الحال سخون في رمضان اللي فات كنت نخليهم 4 ساعات ونص، صافي تيبان ليا بانهم وصلوا للمرحله يعني خاصهم صافي يتفازونا. ولكن في البرد 6 ساعات على الاقل، يعني ماشي الا بغيتي تحصلي على نتيجه مزيانه، خصوصا انه دابا هاد العجينه ديالنا ما غتخمرش بسرعه، غتعطل في الخميره. كيف ما قلت لكم درنا الملح الزايد، درنا الخميره قليله باش تخمر بشويه يعني. وإلا كنتي باغا تدخليها للثلاجه فكتخمر 6 ساعات عاد باش كتدخليها للثلاجه الا بغيتيها تبات. فهنايا بمجرد ما كدوز 6 ساعات كندير المقله الثقيله ديالي، فهذا هو السر الاخر. المقله الثقيله كنديرها فوق النار تسخن، وكنشعل على الفران ديالي بجوج، كنشعل على الفران وكندير المقله الثقيله فوق البوطه تسخن مزيان، عاد باش كنبدا نفاصوني. فباش تنفاصوني بالفينو ماشي بالدقيق. ممكن تفاصوني بالدقيق ماشي مشكل، ولكن انا كنفضل الفينو، كيعطي واحد القرمشه زوينه للعجين ديالي. فهنايا هما الكويرات ديالي خمروا مزيان، هانتوما كيف ما كتشوفوا كنحيدهم بسهوله. و بيان سور تنبدا نفاصونيهم بالفينو كي قلت لكم، يعني السميد الرقيق او الفينو. هنا باش تفاصوني ردي بالك في الاول كنبدا بحال هكا غير كنجبد من الوسط، من بعد صافي كنبدا نجبد غير الجناب، ما تجبديش الوسط نهائيا سينو غيتقبليك. فبداي تجبدي غير الجناب وحاولي ما تقرصيهاش. هاد العجينه ما كتقرصش، ما خصش تفرغ من الهواء، يعني غير كتبقاي تجبديها، غير كتبقاي ما عرفتش شنو كنقول جبدي باللغه العربيه، يعني كتايطاليها بيدك بحال كي كتشوفوا في الفيديو. بون انا هذه طريقه ماشي احترافيه، ولكن يعني هذه الطريقه هي اللي لقيتها جاتني سهله باش نفاصل البيتزا ديالي. من بعد كندردر شويه ديال الفينو على الطبق اللي غنطرح به، سواء الا كان عندك شي طراح كبير، سينو انا هنا درت طبق البيتزا به كنطرح. او في المرحله الاولى كندير غير الطماطم ديالي، يعني لاصوص ديالي. بالنسبه للوصفات ديال لي صوص فراني في الاسابيع القادمه غندير لكم فيديو خاص غير بجميع لي صوص. انا عندي 6 ديال الوصفات ديال لي صوص ديال البيتزا غنديرهم في فيديو واحد. فمجرد ما كندير لاصوص ديالي كنقلب واش البيتزا ما لاصقاش، عاد باش كنديها وكنطرحها على اول حاجه على المقله الثقيله ديالي. كنطرحها على المقله الثقيله باش كطيب مزيان. اولا كتشوكا لان المقله كتعرفوا المقله الثقيله كتشد النار، كتشد العافيه، فكتشوكا وكدير ليا دوك البويقلات. كتشوفوا البيتزا ديالي كتولي كتنفخ ليا مزيان. مجرد ما كطيب ليا من التحت كنجبدها. هنا غندير مارغريتا تقليديه، فكندير شويه ديال بارميزان هو الاول، عاد باش كندير الموتزاريلا فريش موتزاريلا باش يعني لانها بغيت نديرها تقليديه، ولو انني انا كنفضل الموتزاريلا الثانيه كتجيني احسن، ولكن هنا استعملت فريش موتزاريلا كتجي بنينه من ناحيه البنه، كتجي ابن. والسر واحد اخر عاوتاني وهذا مهم، مرحله مهمه، هو انك كدهني بالزيت البلديه. دهني الجناب وحتى الوسط دردري عليه شويه ديال الزيت البلديه، والجناب بالخصوص. الزيت البلديه هي كتساعد في اللون، باش كتعطيك داك اللون بحال الا راها طايبه في الفران د الحواد. الزيت البلديه بالخصوص لان هذه غندخلها للفران د الغاز، الفران د الغاز كتعرفوا فيه لا فلام، وهذيك لا فلام مع الزيت البلديه كتبقى تعطي داك المنظر بحال الا راه محروق، يعني ماشي محروق يعني بحال الا طايبه في الفحم اولا في الفران ديال الحطب. فكيف ما كتشوف مجرد ما صافي كتذوب ليا الفرomاج وكتحمر ليا الجناب صافي كنقدمها، راه كتجي رائعه بزاف. هي طايبه في نهارها، يعني ما باتتش ما خمراتش 24 ساعه، خمرات غير 6 ساعات. وكيف ما كتلاحظوا جات اللون ديالها رائع،
جا القوام ديالها زوين، جايه مفشفشه من الداخل، مقرمله من برا ومفشفشه مزيان من الداخل، يعني مجعبه مع راسها وبنينه بزاف. فطبعا كندير اوراق ديال البازيليك ولا الحبق باش نكمل المارغريتا ديالي. وكي كتسمعوا كتجي مقرمله. فندوزو دابا نشوفوا البيتزا اللي كطيب في الفران ديال الضو، نشوفوا الفرق بينها وبين هاد البيتزا هذه. دابا طيبنا في فران الغاز. بالنسبه للفران ديال الضو هنايا عندي بيتزا فيجيتاريان طيبه بلا فروماج البابا. فكيف ما كتشوفوا طيبتها بعدا من التحت في المقله بحال كي درت في الاول، ومن بعد كنحطها مباشره على الشبكه ديال الفران ديال الضو، وكنقربها ما امكن للحراره اللي الفوق، يعني لانها طيبه من التحت خصها غير تزيد من الفوق. كنقربها ما امكن وكنخليها كنسد عليها ونخليها. فالفرق الاول هو انها كتاخذ وقت اكبر، لان كي كتعرفوا الفران ديال الغاز تيسخن اكثر من الفران ديال الضو. ثانيا ما كتعطيش نفس اللون، الفرق في اللون، يعني كيشتو الفران الغاز كيجات بحال الا طايبه في الفران ديال العواد، ولكن هذه باينه طايبه في فران عادي يعني ديال الدار. ولكن هذا هو الفرق الوحيد، سينو راه جات مفشفشه منقرمله من برا ومفشفشه من الداخل، وجات لذيذه بزاف، يعني بيتزا بنينه. دابا ندوزو للبيتزا اللي كتبات كتخمر لمده 24 ساعه. فانا عندي هنايا بيتزا خليتهم باتوا. اولا طبعا كنخليهم يخمروا برا 6 ساعات بحالهم بحال خوتهم، عاد باش كندخلهم الثلاجه وكنخليهم ليله كامله يعني 24 ساعه. من بعد ملي كنبغي نفصلهم كنجبدهم قبل بشي ساعه، كنخليهم على حراره المطبخ شي ساعه او نص ساعه على حسب الحراره الجو. الا كان الجو سخون غير نص ساعه على حراره المطبخ، الا كان الجو بارد بحال هنايا فراه كنخليهم ساعه. عاد باش كنفصلهم بنفس الطريقه كيف ما فصلت الاولين. المرحله الاولى كندير صلصه الطماطم، كنديرهم فوق المقله ديال الحرشه ولا مقله ثقيله، كنعمرهم بالحشو ديالهم. هنا دات ديال الطن وشي جوج ديال الكفته. عاد باش كندخلهم الفران ديال الغاز وكنحمرهم مزيان وكنقدمهم. وكيف ما كتلاحظوا فرق كبير هما منين كتبات العجينه، منين كتخمر لمده 24 ساعه، فراه كتعطي فرق كبير سواء في اللون سواء في التفشفيشه وحتى في المذاق. حتى في المذاق كيتبدل، العجينه كتجي بنينه ابن من هذيك ديال نهارها، وكتجي مقرمله وكتجي مفشفشه كي كتشوفوا. فنتمنى ان الفيديو ديالي يكون واضح وبان المراحل تكون واضحه وانكم استفدتوا منه. وإلا عجبتكم الوصفه ما تنسوش تجربوها وصيفطوا لي التصاور على الخاص سواء في الانستغرام ولا فيسبوك. ونتمنى انه يكون عجبكم. إلا عجبكم ما تنسوش تخليوا لي لايك، ولا كنتو جداد ما تنسوش تشتركوا. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.